نقول لهم كل شيء مبروك عليكم، وجمع الله بينهم في الخير ان شاء الله، وربي يفتح عليهم ويرزقهم من حيث لا يحتسبون. اليوم درنا باش نقول لكم بلي رانا خدامين، باش نقول لكم بلي شوفوا المشتريات تاعنا. شوف، اروح شوف لنا وليدي، اروح شوف. اليوم عندنا الطعام كيف كيف كيما تاع البارح. هيا ها شوف طعام ب la sauce حمراء، الله يبارك ما شاء الله. وعندنا اللحم تاعنا هاوليك ورا، شوف، الله يبارك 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 الله يبارك. شوف هاوليك فيه 250 غرام في ال morceau، ما شاء الله. وعندنا شليضات كيما راكم تشوفوا، شوف الله يبارك. شوف حنا نعيطوا لها شلاضه الوزير، هذه la salade، ما كاش شلاضه كيما هذه، c'est la meilleure salade هذه هي. واش اليوم متفرقة على ذيك النهار، اليوم بزيت الزيتون وذيك الخطرة ب la vinaigrette. وعندنا طعام، روح تشوف وليدي، روح هيا هيا تشوف، هيا شوف ها طعيمه كيما العادة ان شاء الله، الله يبارك. شوف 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 واحد البنه والله طعيمه ما شاء الله تاع الوقت هذا. قلت لكم احنا عندنا المشتري تاعنا كي يجي يلقى طعام يذوق الطعام يقول لك ناكل طعام، يلقى شطيحه يقول لك ناكل شطيحه، دير لي شطيحه، يلقى المثوم يتبعنا في المثوم. وشريبه هذيك وراهي، بسم الله ما شاء الله. هاي عندنا شوية زيت من الفوق، c'est normal bien sûr. عندنا شلايط كيما راكم تشوفوا. اروح شوف لهنا، اروح اروح وليدي، اروح اروح شوف. وهذا تاع الطعام غدوه ان شاء الله. شوف شوف اللحم يا وليدي، ها frit، هذا frit، هذا ما هو لا تاع l'importation لا تاع هذا تاع غدوه ان شاء الله. عندنا طعام. خاوتنا ربي يحفظكم وربي يبارك فيكم. نعاود لكم سامحوا.